كان يوم هادئ وجميل، سطعت فيه الشمس الدافئة على وجه قبطان سفينة الشحن الأمريكية سيلفر ستار، وكان متململا وهو يحاول تمضية الوقت في رحلته الطويلة عبر المياه الإقليمية بإندونيسيا. وأخذ يطالع بعض الخرائط عندما ذوى صوت عبر أجهزة الراديو فجأة: النجدة النجدة النجدة، كل ضباط السفينة ماتوا، كل طاقم السفينة مات القبطان، وأنا أموت. أمسك القبطان على الفور بميكروفون الراديو وأخذ يقول عبر اللاسلكي: هنا السفينة سيلفر ستار، حدد موقعك، أكرر حدد موقعك. أخبره الصوت المذعور عن موقعه، ثم فجأة صمت جهاز الراديو بالرغم من محاولات القبطان التواصل معها، ولكن بلا جدوى. وعلى الفور حدد القبطان موقع السفينة وذهب إليه بأقصى سرعة تسمح بها محركات السفينة، ثم وجدها أخيرا. رسي بالقرب منها وبدأ في رمي الحبال والشباك، وصعد على متنها مع البحارة. وعندما صعدوا صعقوا من هول ما رأوه، واتسعت أعينهم في ذهول رهيب، حتى أن بعضهم تقيأ من شدة الرعب. فما الذي رآه القبطان وبحارته وأثار ذهولهم بذلك الشكل المخيف؟ تابعوا معنا هذه الحلقة حتى النهاية. ولكن قبل أن نبدأ عزيزي المشاهد، ضع إعجابك بالفيديو، فذلك يساعدنا كثيرا. شكرا جزيلا لك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنها واحدة من القصص التي كانت وما زالت من أعقد الألغاز التي لم يوجد لها أي تفسير حتى وقت متابعتك لهذا الفيديو عزيزي المشاهد. فعالم البحر مليء بالألغاز التي رآها وعاصرها البحارون في كل مكان وزمان، ولكن بعضها لم يكن لها شهود غير الله وملائكته، وأصبحت علامة استفهام كبيرة تحوم حولها مشاعر الرعب والفزع من هول نتائجها التي برزت للسطح وأرعبت كل من عاصرها. من ضمن تلك الألغاز حادثة سفينة الشحن الهولندية أورنج ميدن، التي كان لها تاريخ عريق في مسارات التجارة العالمية، وكانت واحدة من رحلاتها المعتادة في يونيو من عام 1947، حيث كانت تبحر بالقرب من سواحل مدينة ميدن بإندونيسيا في خط سير طويل من الصين حتى سواحل كوستاريكا. إلى هنا وكل شيء طبيعي تماما وبلا أي مشاكل تذكر، حتى أن الطقس كان مشمسا والهواء العليل يلفح بنسماته الهادئة على وجوه البحارة، إلى أن التقطت فجأة محطات الاستقبال بموانئ هولندا وإنجلترا والسفن القريبة من موقع تلك السفينة إلى حد ما استغاثة رهيبة من مسؤول اللاسلكي، وفي الخلفية أصوات صراخ رهيبة كأنما فتح عليهم باب من أبواب الجحيم. وأخذت السفن القريبة ومراكز الإرسال تحاول تهدئتها وبلا جدوى، والصراخ لم يتوقف حتى تحول إلى أصوات مرعبة للغاية وحشرجات الموت، ثم انقطع الاتصال دفعة واحدة. وعلى الفور حاولت السفن تحديد موقع تلك السفينة،
إلا أن أقربهم كانت سفينة الشحن الأمريكية سيلفر ستار، والتي عدلت وجهتها تماما لموقع السفينة المنكوبة، مخاطرة بعقود تجارية ذات مواعيد تسليم محددة. إلا أن القبطان لم يكن يستطيع التخلي عنهم. ومرت بضع ساعات ببطء شديد حتى ظهرت سفينة الشحن الهولندية أورنج ميدن في الأفق، وهي تتمايل بفعل أمواج البحر، وبدت كسفينة أشباح، حيث لم يلحظ القبطان ولا مساعديه أي تحركات على سطح السفينة ولو بمناظيرهم المعظمة. وما مر إلا بضع دقائق حتى رست السفينة بجوارها، وصعد البحارة مع قبطانهم إلى السفينة لاستطلاع ما حدث، حتى هالهم ما رأوه تماما. جثث في كل مكان، وكلها كانت ممدودة الأيادي إلى السماء، وكأنما تحاول أن تدافع عن نفسها من شيء مجهول. ولاحظوا أيضا برودة شديدة على سطح السفينة، بالرغم من أن الطقس كان حارا، ولكن ما جذب انتباههم وأثار رعبهم إلى أقصى حد كانت وجوههم. كانت وجوها متيبسة، وعلى ملامحها أمارات رعب هائلة، وكأنما واجهوا شياطين قبل موتهم، حتى أنهم وجدوا كلبا كان بصحبتهم وعلى وجهه نفس أمارات الرعب الشديدة. ولم تكن هناك أي آثار دماء في المكان توحي بهجوم من القراصنة مثلا. وعندما بدأوا استكشاف السفينة كانت الجثث ملقاة في كل مكان داخلها وفي قمرتها بشكل رهيب، ووجدوا أيضا كل شيء مكانها، حتى الأشياء الثمينة وأموالهم، وهو ما أكد لهم أنها لم تكن محاولة قرصنة. وعندما وجدوا عامل اللاسلكي وجدوه ملقا على مكتبه فوق جهازه، ويده ممدودة إلى الأمام، وعيناه جاحظتان، وعلى وجهه علامات رعب رهيبة لا يمكن وصفها. انقبضت قلوبهم من شدة الرعب. وعندما انتهوا من فحصهم لم يكن لديهم خيار آخر غير سحب السفينة إلى أقرب مرفأ ليتسنى للخبراء فحصها وإيجاد إجابات لكل التساؤلات التي ألهبت صدورهم. وعند عزمهم على التحرك اندلع خط من النار بشكل مباغت أسفل السفينة، وبلا مقدمات اشتعلت السفينة، وكأن ما يوجد بها هو الغاز وليس الهواء. وهنا اندفع القبطان والبحارة راكدين للنجاة بحياتهم، وصعدوا على متن سفينتهم، ورأوا بعيون مذعورة السفينة أورنج ميدن وهي تغرق بسرعة كبيرة، والنيران متأججة بها وتحرق معها السفينة، وكل علامات الاستفهام التي ذارت بشأنها. كانت تلك هي كل المعلومات التي دونت بشأن تلك السفينة في السجلات القديمة، وانقطعت كل التفاصيل عند هذه المعلومات. ولكن البعض لا ييأس أبدا إزاء تلك الألغاز المستعصية. ففي إنجلترا كان هنالك محقق مشهور يدعى روي بينتون، الذي بدأ سلسلة من التحقيقات المتشعبة، حتى صدم بحقيقة أنه لا توجد في سجلات تلك الفترة أي سفينة شحن هولندية تدعى أورنج ميدن، ولكن قيل بأنها سميت بذلك الاسم لأنها غرقت قريبا من سواحل مدينة ميدن، وهي كلمة إندونيسية تعني أورنج أو برتقالي بالعربية. كانت البداية محبطة بكل المقاييس، حتى أنه شعر باليأس من الأمر برمته، لولا أن قفزت إلى ذهنه حيلة بارعة للغاية، حيث أطلق إعلانا في أشهر مجلات إنجلترا
وهي سي برنسس، عما إذا كان أي شخص يعرف أي معلومات عن تلك السفينة المجهولة الاسم، وترك كل التفاصيل الخاصة بالتواصل معه بريديا. وهنا كانت لعبة الانتظار. أتت حيلته بثمارها، حيث أرسل إليه عالم ألماني يدعى ثيودور سيرديفور طردا به خطاب تعريفي بنفسه، على أنه من المؤرخين المشهود لهم في حوادث السفن الغارقة، بل ووصف نفسه بأنه أشهرهم على الإطلاق. وفي الطرد كانت هناك مذكرات بحار يدعى أوتو ميلك، وكان مكتوب بها بعض الأخبار عن تلك السفينة المجهولة، وقال بأنها كانت تحمل على متنها مواد غريبة وسامة، بل وقال أيضا بأنها كانت تحمل شحنة من صناديق آثار مجهولة المصدر. وهنا التقط المحقق طرف الخيط، وبدأ يضع تحليلاته بناء على أقوال البحارة فقط دون أي دلائل أخرى، حيث افترض بأن السفينة كانت تحمل شحنة مواد سامة للقضاء على المسلمين في إندونيسيا، حيث كانت تقع تحت الاحتلال الهولندي في ذلك الوقت، بل ووضع بعض الافتراضات العجيبة عن العلاقة بين السفينة وأبحاث الوحدة اليابانية 731، والتي سنعرضها لكم بإذن الله في حلقة أخرى، حيث قال بأن السفينة كانت تهرب كل الأبحاث التي توصلت لها تلك الوحدة الرهيبة في أبحاثها البيولوجية على جسم الإنسان، وتجاربهم البشعة على يد العالم السفاح تشيرو آشاي، الذي أجرى آلاف التجارب على عشرات الآلاف من المسجونين الذين راحوا ضحية تجاربه البشعة، وهو ما أدى إلى محاولة التخلص منها بمعرفة قوات دول التحالف والاستيلاء على شحنتها الرهيبة، لولا خطأ في التصرف أدى إلى نسف السفينة وغرقها. وبالطبع كل هذه مجرد محض افتراضات، حيث أنها لا تفسر امتداد أيدي البحارة إلى السماء، وكأنما يدافعون عن أنفسهم من شيء ما خارق، ونظرات الرعب الرهيبة التي كانت على وجوههم، بل ولا تفسر حتى موتهم بذلك الشكل في كل مكان في أنحاء السفينة ودون قطرة دم واحدة. فما هو رأيك عزيزي المشاهد؟ هل كانت تلك مجرد سفينة مشبوهة تحمل شحنة مرغوب فيها، وتقاتلت الدول عليها من أجل ما تحمله من أبحاث مجرم حرب مجنونة، أم أن شيئا آخر أعقد بكثير هاجم تلك السفينة وقضى على كل من كان على متنها، وحرق السفينة وأغرقها ليدفنها مع سرها الرهيب؟ أخبرنا برأيك في التعليقات. جميع الحقوق محفوظة لقناة ملفات مجهولة. عزيزي متابع قناة ملفات مجهولة، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة، وأخبرنا برأيك في التعليقات. أيضا لا تنسى مشاهدة هذه الفيديوهات المميزة وتلك الموجودة في وصف الفيديو تشجيعا لنا على نشر المزيد من الفيديوهات بإذن الله تعالى. شكرا على حسن المتابعة، إلى اللقاء.